السلام عليكم مشاهدينا، مرحبا بكم في حلقة جديدة من دوزياف. سعيد بلقياكم في حلقة أخرى. إذا في حلقة اليوم غادي نشوفوا الاختراق في شبكة محلية، كيف الاختراق يتم الاختراق وكيف الحماية من هذا الاختراق، وهي لابارتي اللي مهمة في هذا الدرس. إذا غادي يكون لوبجيكتيف ديال هذا الموضوع أنه إديوكاتيف، يعني ما مسؤولش على أي عمل يقوم به شي واحد او ياخذ هذا الدرس باش يقوم باعمال سيئه. الهدف ديالنا هو الحمايه، ونفهموا كيفاش كيتم هذا النوع ديال الاختراق. اذا في المرحله الاولى غادي نقوموا بالسكان على الشبكه المحليه اللي كنتواجد بها. اذا هادو هما لي اي بي اللي كاينين. الادوات المستعمله هي كانين ايبل وويل شارك. بعد ما قمنا بسكان على الشبكه المحليه غادي نمشيو ل ار بي، غنكليكيو في هذا الاطار هذا باش يبان لنا هذا البلوس، ونختاروا كونيكسيون، الاتصال بين الروتر والجهاز اللي غادي نقوموا بالاختراق ديالو. بعد ذلك غادي نمشيو ناكتيفيو لاطاك ار بي، وهنا غادي نحصلوا على لي مود باس اللي كاينين في هذا الجهاز. اذا غادي نمشي نتصل بالجهاز، ونسجل الدخول في حساب الفيسبوك الخاص بي. كيف كتشوفوا ديجا دخلت الفيسبوك بدا كيعطي الترافيك. اذا من بعد ما قمت بالدخول الى حساب ديال الفيسبوك غادي ندخل للصفحه خاصه بي اللي هي دوزياف. غادي نلاحظوا هنايا بانه غادي يعطيني بانني دخلت بالفعل لصفحه دوزياف. كيف كنشوفوا اذا غادي ناخذ الاي بي ديال هذه الصفحه اللي هو 96 69 171 كيف كنشوفوا، وغادي نمشيو للويب شارك نوليو ناكتيفيو لا كارت اللي كنخدموا بها. في الحاله ديالي هي كارت ويفي او موديم ويفي. بعد ذلك غادي نقوم ديزاكسيون في لاباج فيسبوك تعني نمشي للبروفايل، وناخدو الاي بي اللي كيتواجد اللي هو 69 171. غادي نمشي للوير شارك ونكتبو http.cookie باش يعطيونا لي ريزولطا غير اللي كاينين ديال http.cookie، ونقوم بالفلتر. اذا غادي ناخذ الاي بي اللي هو 69 171، وغادي ندير فلو تي سي بي ستريم، وهنا غادي نحصلوا على الكوكي ديال هاد النافيغاسيون اللي كنا فيها اللي هي هادي. غادي نمشيو للبلوك نوت، غادي نكوبيوها ونقوموا بالتعديل عليها.
إذا ندير بوز للبروسيسور. هاد التبلوكا اللي ما عتمالو آخر مرة. من بعد نقطة فاصلة غادي ندير اونتري باش يبانو ليا السطور. هاد العملية غادي تقوم بتسهيل عليا الادخال ديال هاد لي كوكي في النافيغاتور. اذا هادي هي الاخرى. اذا انتهينا من هاد المرحلة. غادي نمشيو دابا للنافيغاتور موزيلا. غنقومو بالتحميل ديال الموديول كوكي ماناجر. بعد ذلك غادي نقوم ب كلير اور كوكي، ندخل الفيسبوك ونديرو ليه ريفريش. بعد ذلك غادي ناخدو الكوكي اللي حصلنا عليهم من وير شارك، نقومو بالادخال ديالها. اذا لا فالور اللي قبل من تساوي غادي تدخل في نيم، اد نيم، واللي مور تساوي غادي تمشي للفالور. نديرو لها اد يوزر. هكا نكون وصلنا للنهاية ديال هاد المرحلة. نديرو لها اد ومن بعد نسدو كيك ماناجر. دابا غادي نديرو اكتواليزي الفيسبوك. كيف كنشوفوا غادي يقوم بالدخول مباشرة الى صفحة الفيسبوك التي تم اختراقها. اذا كيف شفتوا معايا هكا كيتم الاختراق ديال صفحات الفيسبوك او اي حساب كتكون متصل به في الحاسوب ديالك ومتصل، وكيكون الحاسوب ديالك بانه متصل في شبكه محليه. اذا كيفاش يمكن لنا نحميو راسنا من هاد النوع ديال الاختراق؟ كاين واحد البرنامج اللي هو اونتي ا ار بي اللي قمت التحميل ديالو اللي كاين في الانترنت. غادي تمشي ل antiarp.com وتقوم بالتحميل ديال هذا البرنامج ومن بعد تقوم بالتنصيب.
اذا قمنا بالتنصيب ديال الانتي ا ار بي. غادي يخرجوا لنا واحد الميساج 3 مرات كونيكسيون ايتي. اذا من بعد ما كيقوم بالاتصال كيقوم بقطع الانترنت على الحاسوب واحد شويه. من بعد المره كتولي انت تقوم بالاتصال ديالو. نعاودو نرجعو لا ماشين. اختار مشى لينا الاتصال. كونيكسيون ونديرو فينيش. هكا الموديل ديال ا ار بي يكون تبت على الحاسوب ديالنا. اذا انا نقوم بواحد لاطاك وغادي نشوفو النتيجه. كيف كنشوفوا هنايا قالك بان كاينه اتاك في الريزو اللي كنتواجد به، اللي هو هذا. كيعطيك بان كاينه شحال اتاك بانها بلوكاها. وكيف غادي نشوفوا هنايا بان كان ايبل ما غاديش يبقى يعطيني لي ريزولطا ديال 35 غتبقى 35، ما غاديش يعطيني ريزولطا اخرى من هاد الاي بي اللي هو 192 168 1 14. وهكا نكونوا حمينا راسنا من هذا النوع ديال الاختراق في الشبكات المحليه. اذا شكرا على تتبعكم. ما تنسوش باش تشاركونا باقتراحاتكم وارائكم، والى حلقه قادمه ان شاء الله مع دوزياف. كان معكم الياس مفتاح.